واش دابا كتستحمرونا؟ يا بربي لا كتستحمرونا. وغير اللي تزوجات واحد الاسبوع وواحد الشهر كتطلق مع راجلها وكيزيدوا كيبكيو علينا حنا. واش ما كايناش دار القاضي؟ واش ما كايناش المحكمة؟ انتم اش باغيين توصلوا لينا؟ واش من رسالة باغيين توصلوا لولادنا؟ غير اللي بانت لينا في التواصل الاجتماعي كتجوز شهر شهرين وتطلق، والراجل كيشكي من جيه والمراة كتشكي من جيه. بركة، راه المغاربة راه عاقوا. نتوما كيصحابكم كنرضعوا صباعنا، غير اللي بغا تجيب ال buzz ولا غير اللي بغا يجيب ال buzz كيبكي علينا حنا ويشكي علينا. راه كاينه دار القاضي، راه كاينه المحكمة، راه كاين القانون في البلاد، راه حنا في بلاد الحق والقانون. وكنتمنى من السلطات، يعني كاع اللي مسؤول بعض الاطار، يوقفوا هاد الناس عند حدهم، لانه هاد الناس راه اي بنت واي ولد ملي كيشوفوا كي بحال هاد الشيء راه يمكن ليها تزوج اليوم وتطلق غدا باش تجيب النسبة ديال المشاهدات في ال social media. عيب والله التحشومه. اشنا هو هذا الجواج دابا؟ ولا غير لعبه الجواج دابا، ولا غا buzz. كاع اللي بغات تضرب يديها على يعقل مده ديال 20 يوم وحده تفرجوا فيها 8 المليون. اشنا هو هذا؟ كتستحمرونا المغاربة. الحمد لله راه كاع عاقوا. اقطع الله يدير الخير.